السلام عليكم. دائما مع التتمة ديال كورس سايج سون كونتابيليتي إسات. في هذا الفيديو غادي نشوفو كيفاش نسيزيو لي ريغلومون ديال لي فونت و ديال لي زاشا. دونك par le menu traitement journée de saisie. دونك قبل ما نبدا في لا سيزي ديال لي ريغلومون غادي نجي لهنايا جورنال فونت جونفيي. كما كتشوفوا هاد لو كليون هذا كنتساليه 24,000. الا جيت لو كومت ديالو غنكليكي عليه. دونك في لو كومت ديالو هنايا كاين 24,000 كنتساليه هاد 24,000. لنفترض هاد لو كليون هذا خلص ليا النص ديال هاد لا كريونس. كيفاش غادي نسجل هاد لو ريغلومون هذا؟ دونك كنجي لهنايا جورنال دو سيزي، كنجي جورنال بنك جونفيي لنفترض خلص ليا لو 12 مثلا. هنايا نيميرو دو فاكتور 450، نيميرو دو كومت جينيرال 3421 تابولاسيون. بالنسبه لو ليبيلي ديكريتور كندير ريغلومون كليون فاكتور نيميرو 450 تابولاسيون. بالنسبه لو كومت كليون، هاد لو كومت هذا يعني لا كريونس اونفير هاد لو كليون غادي تنقص. دونك غادي نكريديتيو هاد لو كومت ب 12,000، داكشي اللي خلص لينا. كندير اوكي. لا بنك اوتوماتيكمون هنايا كتعطى ليا. يكفي انني هنايا كنخلي نفس لا دات تابولاسيون وهنايا لو مونطون ديال ليكيليبر كيتعطى ليا اوتوماتيكمون. هنايا كندير انغوجيستري. فوالا دونك لو جورنال تيكيليبرا. هنايا خاصني ندير النيميرو دو كومت تيغ 3421 كندير اوكي. الا مشيت لهاد لو كومت هذا غادي نلقاه نقص. دونك كنت كنتساليه 24,000، دابا نقص 12,000. دونك لو سول ديال لو كومت هو 12,000. دونك مثلا لنفترض خلص ليا لا توتاليتي ديال لا كريونس. هاد لو كونت هذا يعني خلص ليا 24,000. هاد لو كونت هذا غادي تسولد، غادي تكون 24,000 ديبي و 24,000 في الكريدي. دونك هاد لو سولد هذا ما غاديش يكون، يعني غادي يتسولد. هادشي بالنسبه لي ريغلومون ديال لي فونت. دابا غادي نمشيو لي ريغلومون ديال لي زاشا. قبل ما نسيزي لي ريغلومون ديال لي زاشا غادي نجي لهنايا جورنال اشا. دونك هاد لو فورنيسور هذا كيتسالي 24,000. الا جينا هنايا لو كومتير ديالو، دونك هنايا كيتسالي 24,000 في الكريدي. دونك لو سول دو كومت 24,000 كيتسالي 24,000. لنفترض انايا خلصتو لا مواتي ديال لا كريونس. غنشوفو كيفاش غادي نسجلو هاد 12,000 هادي. نفس الشيء كنجي جورنال سيزي جورنال بنك في نفس لو موا جونفي. لنفترض خلصتو في لو 20، كندير تابولاسيون. النيميرو دو فاكتور هنايا 100، دير نمرة الفاكتورة. نيميرو دو كومت جينيرال 4411 تابولاسيون. هنايا كدير ريغلومون فورنيسور، تقدر دير السمية ديالو فاكتور نيميرو 100. هنايا بالنسبة لو كومت فورنيسور يعني خلصنا. دونك لو كومت فورنيسور
غادي ينقص. دونك غادي نديبيتيو هاد لو كونت هذا بشحال 12000 وكندير اوكي. كندير تابولاسيون يعني اوتوماتيكمون كيعطي ليا لو كونت بانك كونتر بارتي تابولاسيون والمونطون ديال الكريدي وكندير اوكي. هنايا خاصني ندير نيميرو دو كومتير 44 11 000 1 وكندير اوكي. فوالا. دونك الى جينا لهاد لو كونت هذا غادي نلقاوه نقص كما كتشوفوا. ها هو كان كيتسالينا 24000 على هاد الفاكتوره هادي، خلصنا 12000. دونك لو سولد دو كونت هو 12000. مبقاش كيتسالينا 24000 كيتسالينا غير 12000. نفس الشيء اللي نفترض خلصنا على توتاليتي ديال لا ديت، هاد لو كونت هذا غادي يتسولدا. هادشي بالنسبه لي زيكريتور ديال لو ريغلومون بار لا بنك بار شيك بنكير. اللي نفترض مثلا خلصنا اسبيس، بالنسبه لو ريغلومون اون اسبيس كنجيو لهنايا تريتمون جورنو دو سيزي، كنجيو جورنال كيس كنديرو لا دات مثلا في لو ان مثلا، يعني لا دات فاش بعت انايا خلص ليا اون اسبيس، خلص ليا واحد لا بارتي اون اسبيس. دونك انا كندير يعني نفس لا بروسيدور. نيميرو دو فاكتور 450، نيميرو دو كونت جينيرال غندير ديال لو كليون 3421. بالنسبه لو لي بلي ديكريتور كندير ريغلومون اسبيس فاكتور نيميرو 450 خلص ليا النص. دونك هنايا 12000 وكندير اوكي. تابولاسيون نفس الشيء كيعطيني هنايا لو كونت لو كونت ديال لا كيس، يعني لو كونتر بارتي ديالو هو لا كيس. كندير تابولاسيون وكندير انغوجيستري. فوالا هي ليكريتور. لا كيس ديالنا فيه 12000 ولو كونت كليون غادي ينقص حتى هو ب 12000. دابا غادي نجي لهاد لو كونت كليون هذا. هنا خاصني ندير لو كونت نيميرو دو كونت تير 3420 001 وكندير اوكي. الا جيت لهاد لو كونت تير هذا غادي نلقاه تسولدا. الا شفتو هنايا السولد دو كونت ما بقاش عندي. علاش؟ حيتاش خلص، يعني خلص لينا لا توتاليتي. ها هي نيميرو دو فاكتور 450 خلص ليا النص اون اسبيس، يعني في نفس لا دات لو 1، والنص الاخر خلص ليا بار لا بنك ريغلومون كليون فاكتوريا 12. دونك لو كونت تسولدا ما بقاش كيتسالينا. وإلا مشينا لو كونت ديال لا كيس غادي نمشيو لا كيس هنايا. إلا جينا لهنايا لا كيس 51 61 غادي نلقاوه تزاد 12000 دي بي، يعني لا كيس ديالنا فيه 12000. فوالا نفس الشيء بالنسبه لي ريغلومون اون اسبيس ديال لي فورنيسور. غادي نجي لهنايا لا كيس مثلا لنفترض لو فورنيسور ديالي خلصتو في نفس لاطات في لو 1 فاكتور نيميرو 100 نيميرو دو كونت جينيرال 44 11. هنايا ريغلومون اسبيس فورنيسور فاكتور نيميرو 100. في هاد الحالة اش غادي يوقع؟ في هاد الحالة لو كونت فورنيسور ديالنا حتى هو غادي ينقص.
دونك غادي نديبيتيو هاد لو كونت هذا ب12000، يعني خلصنا ليه 12000. غندير اوكي هنايا طابولاسيون وكندير اوكي. هنايا خاصني ندير لو كومتير 44 11 0001 اوكي. الى جينا لهاد لو كومتير شنو غادي يوقع فيه؟ دونك حتى هو تسولدا مبقاش كيتسال لينا كما كتشوفوا هنايا. خلصني واحد لابارتي اون اسبيس وواحد لابارتي خلصها لينا با لا بنك، دونك لو كونت تسولدا. وبالنسبه لو كونت ديال لاكيس في هاد الحاله هادي غادي نجيو لاكيس ها هو اش غيوقع فيه، حتى هو غيتسولدا، يعني فلوس ما بقاش عندنا في لاكيس ولا زيرو، حيتاش داك 12000 اللي عندنا في لاكيس خلصنا بها لو فورنيسور ديالنا. دونك لو سولد هنايا ما عنديش، دونك زيرو. وإلا مشيت لو كونت ديال لا بنك هنا غادي نمشي جورنال بنك. إلا جيت لهنايا باردون لا بنك هنايا، إلا جيت لا بنك 51 بالنسبة لا بنك حتى هي تسولدات، يعني السولد ديالها زيرو. لو كليون خلص لينا 12000. هاد 12000 اللي دخلت لابنك خديناها وخلصنا بها لو فورنيسور ديالنا، دونك لو كونت بنك في هاد لادات هادي زيرو. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لي ريغلومون باغ لا بنك ولا لو ريغلومون اون اسبيس. وصلنا لافان ديال لا فيديو. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالنا توصلوا للجديد ان شاء الله. السلام عليكم.